الى قاضي التحقيق يطلب les analyses النوميديا للزول. تحياتي لكم واحتراماتي لكم. انا هذا هو رايي، طلبوا لها برك les analyses وشوفوا واش عندها الدم ديالها باش تعرفوا est-ce que كلامها صح ولا انا راني غلط. ولا لقيتو دمها صافي وما راهي تقول والو، صح راهي بالوعي تاعها، انا راني واجد باش تحكموا عليا واش تقدروا تحبوا نتوما. انا هذا واش نقدر نقول لكم، parce que هذيك الانسانة راهي تخترع عفايس على الناس واي عفسه حبت تلصق فيها. Parce que لو كان تبعوا التحقيق تاع الصح وتحققوا مع زكي راح تشوفوا باللي هي كانت تعيط له وهي كانت تكتب له كيما كتبت لي ليا وكيما عيطت لي ليا. ولا حبيتوا تشوفوا وتسمعوا les messages وتسمعوا l'appel كاع مسجله، راني واجد وراني هنا، ما عنديش مشكل. كي هي زعما حبت تطيح بزاكي، دوك انا تاني من حقي نطيح بها. يا زكي ما مشالهاش، وعلى بالنا بلي هي، انا هي على بالي بلي تتعاطى مخدرات صلبه، ماشي مخدرات هكذا، non، وراه يتخلط كلش. عم دخلوا لها هذيك الحكاية تاع كي تطلع لها الغبرة تقدر تهبطها بالصاروخ ومن بعد تكيف كارو ومن بعد عباك شغل هي مهبوله، تطلعها وحدها وتهبطها وحدها. لهذا ما طلبنا والو، طلبوا لنا غير ديروا لها les analyses. السيدة ما راهيش في عقلها، راهي بك صباح تنوض شوية هكذا كي تاكل كاشيات تاع الرقاد باش تنوض من النفخة وزعما الماكياج وتبان لكم بلي la classe وزعما je suis chic. Mais انتينا ماشي normal، انتي على بالك خوها يتعاطى هي تتعاطى، ديروا لهم les analyses. خوها وكان في السبيطار، اتصلوا بالمستشفى تشوفوا باللي هذه عائلة فاسدة في الجزائر العاصمة. لو كان جيت انا الوالي والله غير نحاوزك من الجزائر العاصمة، والله ما تسكني فيها. وش بيه؟ ما عندكش الحق، راكي تفسدي في الناس.